شاعر معاهم السيدي. كولي وشربي، قولي يحيى العروبي. اليوم غنعمر الحصيلة في هاد الكرطونه ديال البيض مع البلاطو خاوي. اجي تفرج العلاوي. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير. اليوم غادي نبارطاجي معكم فيديو ديال البيض، حيت اغلبية تيقول لي امين ورينا الحصيلة ديال البيض، او الدرت من الناس اللي خدامين معايا ولا تيقول لي فين البيض فين البيض فين البيض، واش كاين شي بيض؟ اليوم غادي نوريكم البيض، ولكن قبل ما نوريكم البيض غنوريكم القالب كيفاش تنجيب البيض. اجي تشوف كيفاش تنجيب البيض. عندي واحد stock ديال الماكلة هنايا، هنا هو فين كاين هنايا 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 هنا عندي الاسرار، هادو الاسرار، اسرار ديال كيفاش تنتج البيض. الا بغيتي نوريكم هاد الاسرار هادو غنوريهم لكم، انا تنبارطاجي معكم كلشي وماشي نخبي عليكم حتى شي حاجة. اول حاجة غادي نوريها لكم ترام طحون. ثاني حاجة الزرع، شي هذا باش نخلطو. عندي التخليطه السحريه ديالي، خليني من ال troisième ديما تعطيهم البياضه البياضه البياضه. لا صاحبي لا، البياضه تنعطيها في الصباح، ولكن في العشية تندير التخليطه السحريه. ثاني نكمل لك التخليطه، ها هي البياض. البياضه باش نعطيهم يفطروا فيها الصباح مع البصله ولا مع البيض. انا عندي البيض كاين، غنوريكم اليوم البيض شنو كاين. الشعير مقرجل، التخليطه التخليطه السحريه ديالي، التخليطه. باغي البيض؟ ها التخليط. الشعير نعم السيدي، كولي وشربي قولي يحيى العروبي. اليوم غنعمر الحصيلة في هاد الكرطونه ديال البيض مع البلاطو خاوي. اجي تفرج العلاوي. راه اوكي مع الدجاج شي هربات اليوم بيضات. اجي تشوف البيض. انا راه اليوم خليت داكشي تجمع حتى 8 العشية، دابا 8 العشية راه ظلم الحال، ولكن المهم غنشطب هاد البيض اللي كاين هنا حتى الغدا ونجي نجمعها عاوتاني. اجي تشوف. oh là là oh là là، تبارك الله تبارك الله. وانت اخي ثلاثة البيضات في اول وكر. دابا غنقلب الوكر الثاني. هذا راه مواد تكون فيهم البيض ما فيهمش. حيد عليا حيد عليا. oh là là oh là là، وانت اخي ترى كاين البيض كاين البيض وكاين الخير. ويلي ويلي البلاطو غادي عامر. وانا نعم سيدي ما تنعنفوش فابور، تيقول لك الصيف ما فيهش البيض. انا ما بيضوش، هذا خاوي، هذا خصني نبدلو. هنايا كاين عاوتاني شي بيضات، كاين الخير تبارك الله. اليوم انا راه ديك البراهمه راه قطعات، غنمشي نشوف واش حطات شي بيض. راه عزلتهم بوحدهم في السجنه، خصني نشوف واش بيضو ولا لا. الله لقاو ديك البراهمه حطات شي بيضة. المهم انت اخي ديالي حصيله غنحسبوها حتى الاخر حتى الاخر. شي بان لي صافي، شي باقا بغيتي. ويلي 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 ويلي، اول بيضة البرامه، هذيك اول بيضة ليها. ويلي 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 ويلي، براهمتي بيضات. الله يرضي عليك الله يرضي عليك. اول بيضة البراهمه، حتى انا غنولي ناخذ بيض براهمه مخصب. بيض المشكل راه شنو تعطي الدجاج ياكل. انا كنتي تعطي الدجاج ياكل مزيان ما غاتحيرش في البيض، موجود الخير. كما قلت لكم راه بزاف ديال الناس تيسولوني على البيض البيض البيض، اللي خصو شي حاجة يقولها لي راه نبيع ليه. مرحبا، انت جي راه بدات تتكسر اللي خصو البيض، النمرة ديالي راه غنخليها لكم ومرحبا. كما وريتكم اخوتي وريتكم الحصيلة ديال البيض وانتاجيه ديال البيض. راه ماشي زعما الدجاجة في الصيف راه ما تتبيضش، الدجاجة خصك تعطيها الفيتامين، خصك تعطيها الماكلة، خصك تعطيها بزاف ديال الحوايج. يعني راه الا زدتي تعمقتي في الدجاج وبحثتي راه عمرك غتلقى المشكل. ما غتلقاش المشكل في المرض، ما غتلقاش المشكل في البيض. ما غتلقاش المشكل في التقراق، في اي حاجه. يعني انت بحث وقلب وخذ معلومات. وكما انا ما تنخل عليكم حتى شي حاجه، اي حاجة راه تنوريها لكم. اليوم راه وريتكم حصيله البيض، وريتكم حتى الماكله، راه الشعير مخنجر، الزرع، الذرة مطحونه، تنعطيهم البياضه في الصباح. يعني خصك تكون الدجاج ديالك مهلي فيه، الماكلة موجوده، ماشي تجوعوا. المهم الخوت، ديروا like، ديروا abonner، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، راه تنحط شي حاجة اللي في المتناول. واللي بغى النمرة ديالي ها هي نخليها لكم.